يوم ورا يوم وليلة بعد ليلة، وبآخر ليلة تحديدا وأنا ناطر نلتقي، ناطر هذا اليوم، عم عد الأيام والدقايق والثواني، هالمسافة قتلتني. اللي عم يذبحني غربتي عنك، مو عن أي شي تاني. أتاري الغربة صعوبتها لأنها بتفرقنا عن اللي منحبهم. ياما كنت اشتاق لك، اركض على موبايلي، افتح الاستوديو وافتح على صورك، وعانق الموبايل ونام وأنا عم أتخيلك. اشتاق لصوتك، لضحكتك، افتح الفيديوهات اللي انت فيها. والله اشتقت لك كثير، مشتاق نلتقي، مشتاق لحضنك، مشتاق لحضنك يا رفيقي، مشتاق لحضنك يا أمي، مشتاق لحضنك يا أبي يا أخي، ومشتاق لحضنك يا حبيبي، مشتاق لكل شيء يجمعني فيك. ايمت رح يجي هاليوم؟ ايمت رح يجي بكرة؟ ايمت رح نلتقي؟ معقول يا رب بكرة رح شوفه؟ ما عم اقدر استنى، مع انها اخر ليلة. مرت الليلة وانا مثل الطفل ناطر جنب هالباب. وين هو؟ طول الدقايق عم تمر كأنها ساعات، كأنها سنين. فجأة بيهبط قلبي. ملاك من بعيد جاي. مين هاد؟ لك ايه، هاد اللي ناطره طول هالسنين، هاد اللي رح احضنه على الواقع واغمره، هاد اللي رح اتنفسه واللي بموت بضحكته، هاد اللي كنت انطر شوفه اونلاين على مواقع التواصل. هلأ صار جنبي، صار حدي، صار نصي، صار الدنيا كلها. ما كان بدي شي غير انه نلتقي، والتقينا. هلا بريحة هلي، هلا باللي إلي، هلا بتالي العمر، هلا هلا بالأولي، هلا بريحة هلي، هلا باللي إلي، هلا بتالي العمر.